نعومتي. يا نعومتي. شو؟ مين نعومتي أنا؟ أنا. ومين نعومتي أنا؟ كمان أنا. كمان أنا؟ بعد ما نعومتي. شو؟ مرتي. الو. الو. ايه حياتي. ايه حبيبي، شو هالعجقة حدك نعيم؟ وينك؟ شو مش عم بسمعك، علي صوتك. وينك وينك؟ في عجقة كتير. ايه انا بالورشة، بالورشة حياتي. بالورشة؟ ايه ايه بالورشة. معلم نعيم. شو؟ يلا جيت. ليه ما حكيتني اليوم؟ مشغول حياتي، عم ناطر نقلة الفحص. وين الفحصات؟ وصل الفحصات، يلا okay يا حياتي. شو؟ مشي بس عم تلفي لشوف وينك، ما حكيتني اليوم. ما انا بالورشة، بالورشة. طيب okay okay سمعت. انت وينك هالاصوات حدك؟ شو وينك انت؟ هول اصوات السشوار، انا عند الكوافير. وين؟ لك عند الكوافير. okay عند الكوافير. ايه okay، انتبهي على حالك حياتي. okay حبيبي انت كمان. اكيد ضلك على اتصال. okay bye. يلا bye. bye bye. تواصل بعده بالورشة. ايه والله يا عمي معك. ايه ورني.